السلام عليكم، كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع هذا البرد ومع هذا الجو؟ الله يعمل صدى ربي، يعفو على الجميع. كاين هذا الريح شويه جا قاصح. كي دايرين ليك؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى هادشي اللي كنتمنى، تكونوا غير بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي. اليوم غادي نقدم معكم واحد، ولا نشارك معكم واحد الملفاي بالعجينه ديال المسمن. انتم تتبعوا معايا، نقول لكم المقادير. بسم الله. عندي هنا الزبده، هذه رميش ديال التوراق، غير الزبده مارغرين عاديه، ولكن درت استعملت انا هذه حيت ما عنديش ديال اللي كتورقي بها، خط هذه. عندي هنايا زبده كامله، حيدت منها واحد طريف صغير. عندي بيضه، عندي فانيلا، عندي خماره حمراء، عندي معلقه ديال السكر كلاصي، معلقه ديال الملحه. هادشي غادي نشاركو نديرو في العجينه هنايا. تزيين عندي هاد الكريمه، هادي كريمه ديال الباتيسري. عندي سكر كلاصي، عندي ساشي ديال الشوكولات ديال الكاكاو، عندي الحليب، عندي واحد الفانيلا. هادشي للتزيين. وعندي هنايا كاوكاو. هانتوما تمشي معكم دقه دقه وهتشوفوا. دابا غادي نعجن العجينه عاديه بحال ديال المسمن، انا غادي نوريكم وتبارك الله عليكم. قبل ما نعجن غادي نشد الزبده، غادي ندير هاد الدوبليه مزيان، غادي نخليها تطبخ مزيان باش ما يبقاش ليا فيها ديك الزبده. غادي نخليها تغلي مزيان باش من نبغي نورق بها كتصدق ليا في الطوراق. ودابا بسم الله على بركه الله. غادي عندي معلقه ديال الملحه، معلقه ديال السكر سنيده ولا كلاصي اللي كان عندكم متوفر. علاش كندير هاد السكر؟ غير باش تجيني ديك التقرميشه ويتحمر ليا المسمن ديالي كامل. عندي واحد البيضه، عندي ساشيه ديال الخميره، عندي واحد الساشي ديال السكر فاني، والماء بارد بطبيعه الحال. ودابا غادي ندير معكم الزيت، ودابا غادي ندير معكم 2 معالق ديال الزيت، غير زيت عادي. ولا ديروا حتى 2 معالق ديال الخل، ولكن الخل انا ما عنديش، ما عنديروش. نتوما يمكن لكم ديروه الا كان متوفر عندكم. بسم الله. خاصكم تخلوا لها عجينتها شويه شاده، ما ترخفوهاش بزاف. والدقيق يكون نوعيه جيده. هذا راه عندي كيلو ديال الدقيق. صافي اللي ندلكها مزيان باش تشرخيها بزاف. ودابا بعد ما درت انا ندلكها معكم، كون مزيان ما ترخفوهاش باش تصدق لكم. صافي غادي نخليها على جنب. الزبده اللي طيبتها مزيان نتوما كما كتشوفوا ما بقاتش فيها ديك ما تلقاش داك الماء ديالها، خاصها غير تغلي مزيان. انا غادي نرجع معكم. هانتوما من كنصفي الزبده، ها الزبده كي كتبقى ليا صفرة، كتبقى ما فيهاش شي حاجه، وغير داك الماء ديالها كيبقى لتحت. ها هو
بعد ما ارتاحت ليا العجينه من درتها في بلاستيكه وارتاحت ليا مزيان، دابا غندوز نشكلها. بسم الله. نشكلها بحكا. سير معكم بحكا. صافي. قادهم بحكا بايدينا، اللي عنده باش يعبر الكويرات. نقادهم بايديا بتخرج 9 الكويرات. صافي. واني دابا من سخات ليا العجينه وطلقات ليا شويه، غادي نبقى نورق فيها. نورقها بحكا. خلوها تطلق مزيان في غطوها وخلوها. انا خليتها شويه مطلقاش مزيان، ولكن راها طلقوها بحكا. صافي. دابا غادي بعد ما ورقتها غادي ندير الزبده 3 معالق ديال الزبده. على فكره الزبده غير كتنشف غير وغادي نطوي المسمن عادي. نطوي هكا. صافي. نجيب هكا ونجيب هكا. ندوز نحطها. نفس الشكل اللي درت مع الاولى درت مع الثانيه. انا ندير وسطها دابا هادي وغادي نطوي وغادي ندير الزبده. صافي. نسير بهذا الحجم بحكا. ها هي ورجع معكم. ودابا نتوما كما كتشوفوا الزبده اللي بقات ليا، هذه هي الزبيده اللي شاطت اللي بقات ليا من هذيك الكميه كامله. هذوك 9 الكويرات كلهم دخلتهم، كل 3 درتهم بحدهم ودرت لهم الطريقه هذه باش تورقوا لي مزيان. هاد الطريقه اللي درت لهم. ها انتو راه مرقه نيت. غنخليها ترتاح اللي غادي ندوز نورقها معكم. وهانتوما كما تشوفوا سرحتهم معكم في اللاطه، كيجيو على هاد الحجم هكا رقيق شويه. ها هي. والثالثه فين هي، يعني باقا ما طقبتهاش.
علاش غنطقبها بالفورشيط؟ باش ما بغيتهاش تنفخ ليا، نطقبها بحال هكا مزيان بالفورشيط باش ما تنفخش في الفران. ها هي غادي نكمل على هذا الشيء، ومن بعد من غادي يطيبوا غادي نوريكم كيفاش نصايبهم. وانا رجعت معكم دابا. هانتو لي باط كيفاش طابت ليا، او المسمن كيفاش طاب ليا. هانتوما راه ما شاء الله، ها هو راه مقرمش فيه واحد القرميشه. ودابا غندوز لهاد الكريمه اللي غنصايب. هادي كريم باتيسري، عندي 3 العواشق هنايا ديال السكر الثقيل، وعندي 5 من هاد الكريم. هاد الكريمه هادي، وعندي نص لتر ديال الحليب وكاس ديال العنبه غادي نزيدو. ما عندي انا درت حجم كبير. هاد كاوكاو راني نقيتو سلقتو نقيتو وغادي نحمرو باش نزوق. بقاو معايا دابا. انا هنرد هادشي يطيب. 5 العواشق من الكريم باتيسري، 3 العواشق من السكر الثقيل، غادي نضيفهم على الحليب وغادي نضربهم مزيان ونخليهم يطيبوا ليا على البوطه ونرجع معكم. ودابا من درت الكريمه وجدتها، نضيف عليها واحد العاشق ديال الزبده، وغادي نضيف عليها ساشي ديال الفاني، وغادي نحركها مزيان باش تذوب ليا ديك الزبده. صافي غنخليها تتبرد ونرجع معكم. ودابا غادي نزيد هنايا، نزيد هاد الدانون على الكريمه، كيجي فيها واحد المذاق زوين. دانون ديال الفاني، ودابا غادي ندير الكريمه ديالي. راه جات لي بطاط ديالها ولا المسمنات راه جاو، ما نقولش لكم قرميشه جات واعره. حجم عائلي. صافي. ودابا بسم الله غادي ناخذ ندير الثانيه، غادي نستمر بحال هكا وغادي نرجع معكم. من بعد هاد السكر كلاصي نديرو بالحليب، وغادي نديرو من الفوق وارجع معكم. ودابا من درنا لها الكريمه ودرنا كاوكاو من الجناب، دابا ندير هاد نديرو الكلاصاج بهاد السكر كلاصي والحليب، ونديرو ليه هكا. وما ديروش تبقاو خضروه باش يجيكم داير، متبقاوش فيه حليب. ودابا من درت هاد الكلاصاج ها هو بالسكر الثقيل والحليب، انا غادي نخوي بسم الله. نضرب هذا السكر صافي. وهنايا شديت السكر كلاصي والشوكولات ودرتو حتى هو غادي نزوق به.
وانا رجعت معكم. هذه هي ميلفاي، ها هي شوفوا كي كتجي رائعه وكتجي زوينه اقتصاديه، حجم كبير العائله. ها هي من هنا درت لها كوكب في الجنيبات. ونتمنى يا ربي هذا الفيديو يعجبكم وهذه الفكره هي تعجبكم. انا نقطعها دابا وندوز معكم. وها ميلفاي ما قطعتها معكم. ها انتم شوفوا كي كتجي، راه كتجي مرقه وكتجي ما شاء الله. ها هي خرجت لي واحد الكميه كبيره. ها هي راني قطعت ومازال باقا كنقطع. راه جات زوينه بزاف. كتجي ديك لي باد ديالها واعره. هانتوما كما كتشوفوا. كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يعجبكم. هانتوما كما كتشوفوا راه جات زوينه. جربوها ما تندموش عليها، غير بالعجينه ديال المسمن حضرت كميه كبيره من الميلفاي، راه احسن من اللي كتشرو من الزنقه. وكنتمنى يا ربي هذا الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تدخلوا للقناه باش تشجعوني. وبالصحه والراحه، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.